اللهم يا رافع الأرض والسماء، أحمدك أن جمعتني بمن جعلتها في عيني أجمل النساء. اللهم ارفع في الدارين مقام زوجتي، واسكب لها في قلبي وافر محبتي، واجعل اللهم فيض رحمتي عليها، واجعل يا ودود راحتي وسكني إليها، واجعلها في الدنيا حسنتي وفي الآخرة رفيقتي، وارفع عنها من الدنيا كل لحظة حزينة، كما كانت لي دوما خير صديقة ومعينة. واجعلني في الدنيا يا ربي سببا في امتلاء قلبها بالأمان، واحفظها من أن تذوق طوال صحبتي أي جفوة أو حرمان. وقفت على باب ربي راجيا، جاءك عبد مستجير مستكين. احفظ حبيبي طوال عمري سالما، وكيف يخيب من كنت له معين. وأدن بوصلي من كنت به مغرما، بسر ما تقول له كن فيكون.